بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من وصفات من الطبيعة. إن شاء الله النهاردة هنقدم لكم وصفة للكحة ونزلات البرد. هنسمي بالرحمن وهنشوف المكونات اللي عندي إيه. في البداية المكونات اللي عندي نص معلقة صغيرة من القرفة ونص معلقة كركم صغيرة برضو، وعندي معلقة صغيرة من العسل النحل، وعندي كوباية موية. هنسمي بالرحمن ونشوف الطريقة مع بعض. في البداية مع بعض هنضيف نص معلقة الكركم ونص معلقة القرفة، وهناخده مع بعض معلقة صغيرة من العسل. هنقلب المكونات مع بعض، هنقلبهم كويس خالص. بعد ما نقلبوهم هنجيبوا طبق ونحطوه عليه لمدة 10 دقايق. بعد ال10 دقايق هرجع لكم. بالنسبة للمشروب اللي عندي ده، بالنسبة للكبار هياخدوا كوباية في الصبح وكوباية في الليل، أما الصغار هياخدوا معلقة كبيرة في الصبح ومعلقة كبيرة في الليل. وبكده يكون خلصنا وصفتنا النهاردة. يا رب تكون عجبتكم. إذا كانت عجبتكم ما تحرموناش من اللايك والسبسكرايب على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.